إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا. سبحان الله. يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا
سبحان الله سبحان الله وكفى بالله حسيبا سبحان الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله هو الذي يصلي
سبحان الله وأعد لهم أجرا